السلام عليكم ورحمة الله. النهاردة هشرح ازاي ننقل من الايفون للكمبيوتر والعكس بدون ايتونز، عشان الايتونز ناس كتير مش بتعرف تتعامل معاه. في برنامج جديد اسمه 3 يو تولز، هسيب لكم اللينك في الديسكريبشن تحت لو عايزين تنزلوه وتابعوا معايا الشرح. اول حاجة طبعا هنوصل الايفون، بعدها ندخل هنا على 3 يو تولز، هتظهر لنا الواجهة دي. شايفين فوتوز؟ هنا ننقل الصور او الفيديوهات، وهنا الميوزك، هنا الاغاني. مثلا الصور، جينا هنا في الصور، مثلا انا عايز انقل الصور اللي هنا على الديسك توب هنا في الايفون. كمثال هنعمل import photo، select file، هنختار الفايل اللي احنا عايزينه، مثلا ده. waiting for you to open Pix tool on iDevice. هنيجي هنا في الايفون، هيكون هو نزل لنا البرنامج ده. اول ما ندخل عليه هيكتب لنا import photos، نضغط اوكي. زي ما انتم شايفين هنا الصورة، هنيجي للايفون هنا ندخل على الصور، زي ما انتم شايفين الصورة اتنقلت هنا. طيب عايزين ننقل بقى من الايفون للكمبيوتر بكل بساطة. مثلا دي الصورة اللي عايزينها، هنضغط عليها وبعدين هنضغط هنا اكسبورت. هنختار مثلا عايزينه مثلا في الداونلود مثلا، هنضغط اوكي. كده تم تصدير الصور بنجاح. هنضغط اوبن فولدر. اول ما نضغط على اوبن فولدر هيظهر لنا فولدر جديد هنا، كاميرا رول، اللي هو الخاص بالصور بتاعت الايفون.